عليكم اخواتي، اليوم جيناكم فيديو جديد، فيديو عن لعبة عقار البيوت وتظبيط البيوت وتنظيفها وهالشغلات. انا اللعبة لعبانها مرة من زمان، اليوم راح اشتري بيت وراح اظبطه، اسوي عليه شوي تعديلات خفيفة مشان ابيع البيت. هذا هو البيت اللي راح اشتريه، يعني راح يعطوني اياه. راح احاول اني اظبط فيه كم شغلة، ما بعرف، المهم مشان احسن اعرضه للبيع. هذا هو البيت مثل ما لكم شايفين. البيت بده تنظيف، بده تظبيط كم شغلة. هون هاي الحديقة الخلفية، ما بعرف شلون، شو هاد. مثل ما لكم شايفين هذا هو البيت، المزرعة هون. بدي اظبط، احاول اظبط البيت، فيه كتير وسخ، فيه كتير شغلات. حاول اني اشتري في، او احاول اني انظفه. زبط لي هاد هون، حلو. راح احاول ابيع منه الشغلات الملازمة واشتري شغلات مهمة. اول شي خلينا ندخل على البيت. هذا البيت من جوا حلو على الجو يا عيني. الله على البركة. مثل ما انكم شايفين هذا هو البيت، وسخ، بده شوية تظبيطات، ديكور ما ديكور. خلينا نطلع لفوق. اوف، عندي هون لابتوب. افتح السيارة. شو مكتوب هون؟ عندي رسالة. شو مكتوب؟ خلينا نشوف نترجم لاني ما لي عارفين شو مكتوب. ايوه هون كاتبين لي انه نحن هذا البيت مو راح نبيعه، يعني انه راح اظبط فيه شيء. هن العيلة اللي كانوا ساكنين بهذا البيت طلعوا على غير بيت، بيت جديد. عم بيقولوا لي انه يعني نحن بغير مكان. هون عندي عدة. ايوه خلينا نشغل الضوء. حلو، خلينا اسكر انا هاد، ما في داعي. يا رب. اول شيء خليني اشوف الشيء ما هو لازم، خليني ابيعه. شوف عندي هون، عندي تليفون، بحسن بحكي ما بحسن. شو عندي هون؟ عندي منطقة. حلو. شو عندي هون كمان؟ مشرط. حلو، خلينا اظبط هلا حاليا. اطلع لفوق اشوف فوق شو عندي. ايوه هاي غرفة النوم، غرفة النوم. شو هون؟ ايوه هذا عندي حمام هون فوق، يعني لحاله منازل. عندي شو هون؟ اوف، البيت هون كله مكسر. شو مكتوب هون؟ خلينا نشوف. عم. فبقولوا انه ما بحسن، يعني ما استطعت اني اساعدك اكتر. مو مشكلة، انا راح اظبط البيت على كيفي. مو مشكلة مو مشكلة. شوف عنا هون، اوف، اوضة تانية. ايوه، قالت لي بتحسن انه تاخذ هذا التخت الك، يعني انه مو لازم. شو عنا هون كمان؟ اوب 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 اوب. عنا غزن. يا رب خلينا نفتح شو هيك. هذا ميتور العاب، ما بدي فيه. شو عندي هون؟ عندي العاب، انا شو بدي اسوي فيه الالعاب؟ انا هون بدي شي مهم. خلينا احسن ابرك اجلس. المهم مو خلينا ابيع شي بالبيت المو مهم. اول شي هذا التخت، راح ابيعه. كيف بحسن ببيعه؟ كيف راح احسن ابيع التخت؟ خلينا راح اشوف كيف بحسن ببيعه. اروح لعندي هون على الحاسوب. ما معي مصاري كتير، لازم اشتغل بشان ايش؟ عشان اطور من البيت. لازم اشتغل بغير مكان انظفه عشان اجي احسن اشتري عدة عشان اطور البيت. عندي هذا البيت بده تنظيف كامل. انا لعبان قبل هالمرة من زمان. هذا هو البيت بده تنظيف كله. تظبيط، لازم اظبط البيت مشان ايش؟ مشان احسن اجمع مصاري. يا رب. خلينا الوسخ، لم الوسخ من هون. خلينا نبلش من جوا احسن لي. هاي خلينا نحطها مكان. ما بعرف، هاي المزارية مكسورة يا اخي، المكان كله وسخ. خليني ابيعها. حلو حلو. شو عندي بدنا نبيعه؟ ابيع هاد، ابيع هاد. حلو. خلينا ننظف البيت. شو في وسخ؟ وسخ. شايفين الاوساخ يا شباب؟ يلا خلينا نبيع كمان. شوف الشي بينباع، خلينا نبيعه. اوف على الوسخ، شو هذا الوسخ يا زلمة؟ كل مكان وسخ. اوه حلو ضوء. خلينا ألم الوسخ كمان. حلو، شو عنا هون؟ فيهم كلهم وسخ وسخ، عنا كتير أوساخ. شو مكاسين، شو كابين. يا زلمة شو موسخين هدول. شو في هون؟ هذا شي. خلص خلينا نكب الوسخ. حلو، نشوف شو في عندنا للبيع. شو بدي احسن بيع؟ بيع لله يا كبير. بيع هاي كمان، بيع هذا الدفتر. خلص. حلو، خلينا نرجع كل شي لمكانه. لا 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 لا. رجع لي اياه لمكان، الله يرضى عليك. ليش ما بحسن اغير المكان يعني؟ خلينا ننظف هون، ننظف كل المكان. شو داخل هون؟ ثعلب ما بعرف ايش. نظف نظف يا حبيب. شيل المزهرية هاي الله يرضى عليك. خلينا ابيع هدول، في عندي كم شغلة للبيع. بيع لي هاي كمان. كيف رح خليت تقلب؟ مشكلة هي، خليها هون. اها خلاص عرفت شلون. هاي خليها هون هلا حاليا. خلينا ننظف تحته، بس ننظف لي تحته. صار معي هون فوق مثل ما لكم شايفين 3000. بعت شغلات. انا عم بشتغل عند العالم لبين ما اجمع المصاري عشان اشتري بيوت. حلو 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 حلو، الشغل نظامي. بدنا نشتغل مجبورين يعني، شو ما كان يكون الشغل بدنا نشتغل. لقمة حلال يا شباب. شايفين؟ عم بنظف. ترى البيت كتير وسخ يعني، بده شغلات كتير. ما لكم شايفين. حلو حلو حلو. خليني اشوف شو في شي للبيع. ما عندي شي هون للبيع، بحسن ببيعه. عندي هون شي بحسن ببيعه. ببيع السمكة. هون الأوضة هاي نظيفة، مبين عليها الغرفة. خلينا نشيل هذا مكانه. رجع لي اياها. حلو، خلاص طفيها عشان ما تروح. خلاص مو مهم، رجع لي هاي لمكانها كمان. الساعة هون هاي خلاص، هاي خلينا ابيعها. هدول كلهم بدهم بيع على فكرة. شو عنا كمان دي بيع؟ هاي الشغلة الطويلة ما بعرف وينها. هاي هي. ضل عنا هيك كلمات لوحة. وينها؟ عندي كلمات هون، هيك شغلة. خلينا ننظف هون كمان. لا يا اخي مو تبرك. فورا جلس الزلمة. وين رايح؟ خلص خليها هون، نظف. يا اخي البيت وسخ كتير يا شباب. خلصت. شو ضل عندي هون؟ ضل عندي تنظيف هون، مثل ما انكم شايفين. تنظيف حلو. شو ضل عندي هون؟ مو مبين. خلاص هاي رجعت كل شي مكانه، نظفت البيت. روح لي هاي، شيل لي هاي، هاي خلي لي اياها. يا اخي ليش هيك؟ شيل هذا الزرع. خلينا نزرع جوا. هذا الزرع كله اتكسر. المهم خلينا اشيله، احاول اشيله كبه. خلاص مو مشكلة. هاي بعته. ضل عندي هون شو؟ مالي شايف. ما بدي هالزرعة هاي، كبها برا خلاص. كسرت كلها لانه هاي بنبيعها او بنكبها. هون تنظيف، بدي تنظيف كتير هون. شو في عندنا هون شغلات؟ شو اللي هاي؟ خلاص خليه مكانه. يا اخي المكان كتير وسخ. شو هالبيت هاد؟ شو داخل؟ ثعلب، ضفدع، حيوان، جحش. لا اله الا الله. الكتاب شو جابه لبرا؟ ما عم بفهم. شيله تدخل لي جوا كتاب برا، شو عم بسوي يا زلمة؟ حط لي الطاولة. اوه هون شو صاير؟ هون الدنيا مخربة. نظف معلم، البيت كله بده تنظيف. حلو، شو ضل عندي هون؟ ضل عندي تنظيف بس مو مبين. بدنا نعمل شغلة عشان يبين. بدنا نطالع الحساسية. اها شوف، شايفين؟ شايفين داسة شلون بتبين؟ نشوفها تاني. شايفين داسات؟ هدول كله بدها تنظيف. ما بتبين الا على المجهر. شو هذا الحيوان اللي داخل ما بعرف. اخي البلور حتى كمان كله وسخ. حلو. شو ضل عندي وسخ هون؟ عندي هذا الجام، نظف لي اياه. حلو يا كبير. خالص. شو ضل عندي؟ هون في شي بده تنظيف. اها شايفين؟ خالص. هون شو في عندي؟ شي بده بيع. شو بدي ابيع؟ ما بعرف، شي بده بيع بس هون. حلو، كلهم بعتهم. هون خلصت البيت ونظفت وسويت وعملت. شايفين يا شباب؟ ما بعرف الباب شو صاير له. هاي خلصت تنظيف البيت شو من كان. راح تجي على صاحبة البيت. عندنا هون البراد ما فيه الاكل، مثل ما لكم شايفين. زبطت بعد سويت يعني التنظيفات. خلينا نشيل الوسخ. اشلف. ها مثل ما لكم شايفين صار معي فوق 5500. جمعت فلوس مشان ايش؟ عشان نظبط البيت اللي كنت فيه انا مشان نبيعه. خليني ارجع التلفزيون من مكانه. حلو يا كبير. ها شغلنا اياه. حلو حلو. الوضع لوز. خلاص طفي. مثل ما لكم شايفين هذا زبطنا شلون من كان البيت، نظفناه. خلينا نسكر البلور مشان ايش ما يدخل غبرة الوسخ. هذا هو البيت مثل ما شفتوا. سكر الغرف، سكر الباب الخارجي، سكر البلور اما اللي يدخل شي الجامع. خلاص سكر. حلو. ما في باب هون، ما في. حلو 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 حلو. هاي بكون خلصت التنظيف البيت. المهم لا تنسوا تحطونا لايك وتشتركوا بالقناة. هون وصلنا نهاية الفيديو. نظفت هيدا أول بيت بنظفه، جمعت شوي مصاري مشان هيك، عشان أحسن أظبط بيت هداك وأشتغل بالعقارات بيع وشراء، يعني ما بدي أضل أنظف بيوت أنا. اكتبوا لي بالتعليقات رأيكم كيف كان الوضع، كيف اللوز ما لوز، كيف التنظيف، كيف الأداء. السلام عليكم. عم هي الشحاطة شاب سيبان، يلا مو مشكلة.